شاهد، هذا هو حجر جوهرة الأفعى الذي يستخدم في أعمال السحر وتسخير الجن. سبحان الله. والآن لطفاً إذا كنت مسلماً اضغط لايك لنرى عدد المسلمين في هذا الفيديو، ولا تنسى مشاركته مع الآخرين، فالدال على الخير كفاعله. Audio Jungle. Audio Jungle. تعابين من تلقاء نفسها، وهو الأمر الذي يجعلها تندرج ضمن الأحجار العضوية. خرزة الحية لا تعرف بقيمتها سوى بين بعض الأشخاص بالدول العربية وإيران، بجانب بعض الدول المتفرقة حول العالم، نتيجة لانتشار بعض المعتقدات والأساطير حولها، سواء بقدرتها على جلب الخير والرزق أو النحس وسوء الحظ. وهكذا لا يصنف هذا الحجر ضمن الأحجار الكريمة. تلك الخرزة أو المجموعة من المخرجات العضوية تتكون من المخرجات أو النطف الذي يخرجه الثعبان عند التزاوج، كما يقال بعدما تجف في الهواء، ويمكن الحصول عليها سواء من ذكور أو إناث الثعابين. والجدير بالذكر أنه في بعض الأحيان يتم تصنيفها إلى نوعين. النوع الأول وهو الأكثر قيمة، يقال أنه يتكون من مخرجات عظام الثعابين التي يتم هضمها، ويأتي من الثعابين التي كانت تتغذى على الثعابين الأخرى أثناء نومها. بينما النوع الآخر فيقال أنه يأتي من الهرمونات التي تفرزها الثعابين بنفسها. فوائد خرزة الحية. تتنوع المعتقدات حول خرزة الحية وفوائدها الروحانية لمقتنيها، وتعد أبرز تلك المعتقدات قدرتها على تحصين صفات الرجل من القوة والشجاعة والشهامة والمروءة، بجانب القدرة على ترويض النفس والشعور بالثقة. كذلك طبقاً للكتابات القديمة، فإن تلك الخرزة تساعد على تحسين القدرة الجنسية للذكر في حال ارتدائها، بينما بالنسبة للمرأة فهي تساعد على زيادة جاذبيتها للرجل وشعورها بالثقة في ذاتها. لذلك لا دهشة عند معرفة أن هذا الحجر كان يتم الإقبال عليه قديماً، خاصة لهذا السبب. بجانب ذلك تقول الأساطير عن خرزة الحية أنها تشعر حاملها بالقوة والسيطرة، وتساعده على خضوع من حوله لسلطته ودب الرهبة والخوف في نفوس الأعداء. ويجدر بنا أن نذكر هنا أن البعض قد يتبع بعض الكتابات القديمة أو مزاعم إحدى الروحانيين حول وضع خرجة الحية بالفم أو بكوب من الماء لكي يحصل على فوائدها، وهو الأمر الذي تحث عليه الأمانة العلمية وتحذر منه، لأن تناول مثل تلك العناصر قد يمثل خطراً على حياتك. لذلك تجنب هذا الأمر وقاية لك وللحفاظ على صحتك. يلاحظ هنا أنه إذا قمت بهذا الأمر بالفعل فإنه يجب عليك إحضار الخرزة والذهاب بها إلى الطبيب لكي يستطيع أن يساعدك بأسرع وقت ممكن. نصائح حول شراء خرزة الحية. قيمة خرزة الحية في حد ذاتها ليست تذكر لكي يتم حسابها، وإنما يتم تقديرها جسافياً بناء على معتقدات البائع والمشتري، أو حتى بناء على القصص التي يحكيها البائع على مشتريه لكي يحصل على سعر مرتفع بها. يمكن الحصول على الخرزة وشرائها من بعض الأفراد أو المتاجر، خاصة المختصة بالأحجار الروحانية، بينما يمكنك كذلك الحصول عليها من المصدر، وهو عادة يكون إحدى الأماكن التي يتم فيها تربية الثعابين لمختلف الأغراض التجارية، سواء للاستفادة بجلودها أو لبيعها للراغبين. وجدير بالذكر أن خرزة الحية يمكن أن تتأثر بسهولة بالعوامل الطبيعية المختلفة، سواء الرطوبة أو الحرارة أو الأتربة. لذلك إذا قمت باقتناء هذا الحجر بطريقة أو بأخرى فننصحك بوضعه في مكان جاف ومغلق من أجل الحفاظ عليه لأطول فترة ممكنة. رددوا معي: الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة،
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وفي مارس من العام الماضي التهمت أفعى أخرى رجلا داخل مزرعة نخيل بقرية أخرى غرب الجزيرة. فهذه الجزيرة بإندونيسيا توجد بها أفاعي مفترسة، وهي أفاعي الأناكوندا، والتي قد تبتلع كل سنة الكثير والكثير من البشر. ولم تكن هذه الواقعة الأولى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، وحفظ الله المسلمين وجميع الشعب العربي. تم العثور على هذه القطة الضالة المسكينة تتجول وحدها في الشارع، وهي بالكاد تستطيع الوقوف على قدميها. لم تكن القطة على ما يرى، وقد اتضح من الوهلة الأولى أنها تعاني كثيراً وتبحث عن المساعدة، لكن يبدو أن الأمر طال، مما جعل حياتها في خطر كبير. في البداية اعتقد الناس الذين شاهدوها في الشارع أنها تعاني من زيادة في الوزن، أو أنها حامل وعلى وشك وضع صغارها، لكنها في الحقيقة كانت مريضة وتعاني من تراكم السوائل في بطنها. كان الناس يكتفون بالتفرج عليها فقط، ويلتقطون صورا لها وهي في تلك الحالة. لكن ظهرت امرأة طيبة لاحظت أن القطة تتألم، وأنها تحتاج وبشدة المساعدة وفي أقرب وقت ممكن، وإلا سيواصل بطنها في التورم وربما تموت. لقد وجدت المرأة أن بطن القطة بها بعض الجروح على الجلد، وربما تسببت فيها تلك السوائل الموجودة في بطنها، لكنها وضعت قفازات على يديها ثم حملتها ووضعتها في سلة ونقلتها عند أقرب طبيب بيطري، وكانت قد وضعتها في صندوق السيارة. قالت المرأة أنها تأثرت كثيرا لحال القطة المسكينة، خاصة عندما شعرت بها وهي ترتجف بين يديها عندما كانت تحمل القطة لتضعها في السلة، حيث كانت القطة هادئة وتظهر عليها علامات الحسرة والقهر. لكن سرعان ما بدأت تتفاءل عندما تم نقلها في السيارة إلى الطبيب البيطري، حيث شعرت أن ساعة الفرج قد اقتربت. بعد الكشف بالأشعة التلفزية التي أجراها الطبيب البيطري والذي تكلف بعلاج القطة، اتضح أن بطنها يحتوي على ما يزيد عن 2 لتر من السوائل ممزوجة بالغازات شربتها القطة منذ مدة طويلة. ورجح الطبيب أن تلك السوائل عبارة عن مياه متلوثة في الشارع أو مشروبات منتهية الصلاحية كانت قد شربتها القطة المسكينة من القمامة. اضطر البيطري إلى إجراء عملية جراحية عاجلة، حيث شق بطن القطة وأخرج تلك الكمية من السوائل والغازات، ثم قام بتنظيف بطنها ونظف جسم القطة من الخارج، وظل يراقب حالتها حتى استعادت عافيتها وعادت إلى الحياة مرة أخرى. لقد انبهر الجميع من الإرادة الكبيرة لتلك القطة المقاتلة التي لم تستسلم وبقيت تقاوم حتى تخلصت من كل تلك المعاناة. وبعد أن تعرف الناس على قصة هذه القطة والتي انتشرت على نطاق واسع عبر منصات التواصل الاجتماعي، تضامن معها الجميع وتبرع البعض بأموال لتلك المرأة التي تكفلت بعلاج هذه القطة، وشكروها وعبروا لها بالحب عن العمل الإنساني الذي قامت به بعد أن أنقذت حياة الحيوان المسكين. إذا أتممت مشاهدة هذا الفيديو لا تنسى عمل اللايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع الآخرين.